السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم صاحب قناة جيكس ميدل ايست. اخيرا قدرت ابوق جيك ويك من سمر، فهاي الحلقة بتكون كلها انا. اوكي فيلا خلينا نبدي. Let's start. اخيرا وصلنا للوقت من السنة اللي توصلنا اول اخبار لعبة كول اوف ديوتي الجديدة، ونقعد ننطر نحسب الايام لما يصير شهر 11. اذا لحين ما تدرون، اللعبة هاي السنة هي بلاك اوبس 3، وتم الاعلان عن اللعبة رسميا في فيديو غامض حصلنا فيه على بعض المعلومات عن المواقع والشخصيات التي ممكن تكون فيها اللعبة. ومن المعلومات اللي تم تسريبها ان اللعبة ستتمحور حول عالم تتواجد فيه الحرب المستقبلية والروبوتات. هل تتوقعون انه راح يكون عندنا اكسسوت في هاللعبة، او نرجع حق نظام اللعب القديم، او يمكن حتى يكون عندنا شيء جديد بالمرة؟ خبرونا في الكومنتس، وخليكم تتابعنا على جيكس مي حق كل اخبار كول اوف ديوتي. لعبة بلاد بورن باعت اكثر من مليون نسخة، لدرجة ان حتى مايكروسوفت باركت حق سوني على نجاحها. لكن هل تمللتوا من اوقات التحميل في اللعبة؟ اللودينج سكرين احيانا يوصل حق 40 ثانية من الانتظار، اللي تخلي اللاعبين يفقدون اعصابهم، خاصة بعد ما مات المرة ال20. لذلك اعلنت شركة فروم سوفتوير انه سينزل باتش جديد للعبة يقلل اوقات التحميل في نهاية شهر ابريل ان شاء الله. فتحملوا شوي ولا تكسرون اللعبة. يعود لكم آدم جانسون في الجزء الجديد من لعبة ديوس اكس مانكايند ديفايدد. واعلنت سكوير إينكس عن اللعبة مؤخرا، وافصحت عن بعض التفاصيل. تدور احداث هذا الجزء في عام 2029، سنتين بعد احداث الجزء الاول، حيث نرى البشرية منقسمة بين البشر المتطورين تكنولوجيا والبشر الطبيعيين. وفي نفس اطار السلسلة القصصي ناخذ دور العميل جانسون، وهو يحاول ايقاف القوى السياسية التي تحاول استخدام هذا الوضع لمطامعها الخاصة. بس يكون في هذا الجزء عواقب اكثر لقرارة اللاعب خلال احداث اللعبة. ايش رايكم انتم؟ شنو احسن، البشر المطورين تكنولوجيا او البشر العاديين؟ في اي فريق انتم؟ خبرونا في الكومنتس. يمكن سمعتوا عن الفوضى اللي صار حول لعبة سايلنت هيلز. مع خبر انفصال هيديو كوجيما عن شركة كونامي، كان هناك الكثير من الاشاعات حول المشاكل التي ستصيب بعض الالعاب مثل ميتل جير سوليد 5 وسايلنت هيلز. مع ان هيديو طمأن الجمهور انه سيكون المشرف على لعبة ميتل جير سوليد 5 حتى الاطلاق، ظهرت إشاعات أن لعبة سايلنت هيلز قد يتم إلغائها، وهي بسبب رفض هيديو من السماح لكونامي باستعمال نظام برمجة الألعاب الخاص به The Fox Engine. لم يتم هناك أي تصريح رسمي بهذا الإلغاء إلى الآن، لكن إلى ذاك الحين خلكم معنا في جيكس مي، وراح نخبركم آخر الأحداث اللي راح تصير في هاي الموضوع. أعلنت بنجي أن الإصدار الجديد حق لعبة Destiny The House of Wolves ما راح يكون فيه ريد، وصرح أنه لم يتم اتخاذ القرار بسهولة، وأن الريد الجديد سيكون في الإصدار الذي يلي House of Wolves في آخر السنة. وبدل الريد سوف يتم إطلاق طور جديد يدعى Prison of Elders، وهو طور تعاوني ثلاثي بنظام الأرينا، سوف يركز على المهارة والتنويع في اللعب. وسوف يتم عرض Prison of Elders الشهر القادم في ماي 6. وبغيرنا نقول لكم إن في أبديت 6 جيجا، فشغلوا البلاي ستيشن والإكس بوكس عشان يبدي الداونلود. هل سرقت لعبة هيرثستون أيام وساعات كفاية من حياتكم؟ خلينا نبشركم إن ابتداء من اليوم راح تقدرون تلعبون اللعبة على أجهزة iOS والأندرويد. فقط اذهبوا للاب ستور وابحثوا عن اللعبه ونزلوها مجانا، لكن نحذركم ان اللعبه ادمان وراح تخسرون كل اصدقائكم وحياتكم الاجتماعيه، فاستمتعوا. او ماي جاد، نزل التريلر جديد حق فيلم ترمينيتر جينيسيس. هالتريلر كان في واحد من اكبر المفاجآت في عالم الافلام. سيريسلي، اللي ما يعرف وايد عن عالم ترمينيتر، هو عالم مستقبلي تدور فيه الحرب بين الاليات والبشر بهدف القضاء على بعض، وتدور جميع الاجزاء حول البطل جون كونر، وهو امل البشريه الاخير وعدو الاليات الاكبر. اذا تصوروا دهشتنا لما شفنا ان في هذا الجزء جون كونر هو ترمينيتر. وفي المقاطع نشوف جون كونر بشكل الالي الجديد، وهو يحاول يوقف والدته سارة كونر من انقاذ البشريه هالمره. لكن للاسف ما عندنا معلومات اكثر، ما ندري هل هو فعلا جون او خدعه من خدع الاليات. فان شاء الله مع التريلرات الجديده اللي راح تطلع راح نتعلم اكثر، راح نقول لكم كل شيء بالتفاصيل على جيكس مي. اوكي، واو، كان وايد اخبار عندنا هالاسبوع. فعندنا لكم تذكرتين زياده حق انيمينيا. اوكي، فنفس النظام، سووا نفس الشيء، روحوا على انستغرامز، سووا اكثر منشنز تقدرون عليهم، والاثنين اللي عندهم اكثر منشنز ان شاء الله راح يفوزون في التذكرتين. ف يلا تلحلحوا على قولة هيثم. فنشوفكم ان شاء الله في الحلقه القادمه. شير، لايك، سبسكرايب، وان شاء الله ترجع لكم سمر في الاسبوع الجاي. باي.